شاركوا الفراعنة في الحكم، ومن أقدم القبائل في الدنيا. أقلية تمسكت بجذورها رغم المصاعب، وتميزوا بلغة فريدة ولا مثيل لها. سكنوا أحد أروع مناطق المحروسة، ويقصدهم الناس طلبا للعلاج والراحة. أمازيغ مصر، ما هي قصتهم؟ ومن أين جاءوا؟ وهل حكموا مصر حقا؟ وصول الأمازيغ إلى المحروسة لم يكن في موجة هجرة واحدة، بل كانت على شكل موجات متعددة. أشهرها وأولها أيضا كانت قبل 3000 عام، وتحديدا في عهد الملك رمسيس الثالث. فقد جاءوا إلى الأراضي المصرية هربا من الجفاف والمجاعة ونقص الأغذية في شمال إفريقيا، حيث وجدوا في مصر سلة غذائية كبيرة ووفيرة لهم، فكانوا يلجؤون لتنفيذ غارات على منطقة الصحراء الغربية لمصر، وتحديدا في مواسم الحصاد السنوية، بهدف السيطرة على المحاصيل والحصول على الغذاء. ووفق مراجع تاريخية، فإن ملوك مصر القدامى الذين سبقوا رمسيس الثالث عاشوا مطاردة كبيرة ضد الأمازيغ، واعتبروهم لصوصا ينهبون المحاصيل. إلا أن الأمر اختلف في عهد رمسيس، حيث وجدهم أناسا يبحثون عن طعامهم وشرابهم، ولا يأتون إلا بمواسم الحصاد فقط، ويغيبون بعدها عاما كاملا. وعلى إثر ذلك قرر الاستفادة منهم. ففي السابق كان يعتمد على جنود من ليبيا في حروبه، حيث كان يدفع لهم مقابل القتال معه، لكنه قرر استبدالهم بالأمازيغ النازحين، وتحديدا قبيلة اسمها المشوش أو الليبو، حيث جندهم في الجيش المصري للقتال بجانبه، وسمح لهم بالاستيطان في الجانب الغربي من مصر، وذلك بشرط زراعة الأراضي وحصادها. وسريعا أثبت الأمازيغ قوتهم وقدرتهم على القتال والزراعة، حيث باتوا ركنا أساسيا في جيش مصر، حتى أسسوا جالية عسكرية، وقيل أن بعضهم باتوا حرسا لرمسيس الثالث. ولروعة ما شاهدوه في مصر، أطلق الأمازيغ عليها اسم إمزران، والتي تعني الأحجار العظيمة، وذلك في وصف دقيق لمبانيها وأحجارها البديعة. وعن فرضية حكمهم لمصر يوما ما، يذكر أن بعد وفاة رمسيس كان الأمازيغ يسيطرون على الجيش المصري، ومن أبرزهم كان شيشناق الذي شغل منصب الرئيس الأعلى الحربي، ويقال أنه وصل للعرش بعد موت الملك بسوسنس الثاني. وشيشناق هو أمازيغي من قبائل الليبو، وحكم الأمازيغ من بعدها لقرابة 235 عاما، أسسوا خلالها 3 أسر حاكمة، حتى سقط حكمهم على يد النوبيين بزعامة الملك بعانخي، ليستقروا في صحراء مصر الغربية. أما الموجة الثانية من الهجرة فجاءت مع جيش المعز لدين الله الفاطمي، وهو رابع خلفاء الدولة الفاطمية، حيث أرسل جيشا لمصر قوامه 100,000 جندي عام 969 ميلادي. كان أغلبهم من الأمازيغ، وتحديدا من قبيلة كتامة، وكان لهم الفضل الأكبر بتأسيس القاهرة الفاطمية. لكن مع انهيار الدولة الفاطمية عاد الكثير منهم لشمال إفريقيا، فيما استقر بعضهم في مصر. ولا تزال حتى اليوم توجد حارة في قلب القاهرة الفاطمية تسمى حارة كتامة. ثم جاءت قبائل أمازيغية أخرى مثل قبيلة زويلة، التي أطلق اسمها على إحدى بوابات القاهرة الفاطمية، وهي باب زويلة. ثم جاءت قبيلة شعرية، والتي أطلق اسمها على بوابة أخرى للقاهرة، وهي باب الشعرية. لكن اليوم يستقر أغلبهم في غربي مصر، وتحديدا في منطقة سيوة. أمازيغ المحروسة. رغم رحيل العدد الأكبر منهم، إلا أن مصر لا تزال تضم عددا كبيرا من الأمازيغ، ينقسمون إلى أمازيغ ناطقين يتركزون في منطقة سيوة على الحدود مع ليبيا، وأمازيغ غير ناطقين يعيشون في جنوب مصر، وتحديدا في منطقة قنا، وهم الأكثر اندماجا مع المجتمع المصري، ويطلق عليهم تجمع قبائل هوارة. ووفق تقديرات من مؤرخين، فإن عددهم يصل إلى 12 مليون شخص، فيما لا يزيد عدد الناطقين عن 35,000 شخص.
ويعود السبب لكثرة عدد غير الناطقين لاندماجهم في المجتمع والتزاوج والمصاهرة مع غير الأمازيغ، ما زاد من تعدادهم وانتشارهم بشكل أكبر. سيوة الساحرة. يعتبر الأمازيغ الناطقون من الأغرب والأجمل من بين أمازيغ مصر، حيث يتركزون جميعا في واحة سيوة أو شالي كما يحبون أن يسموها هم، وهي منطقة قريبة من مرسى مطروح آخر محافظة مصر قبل الحدود الليبية، ويتكونون من 10 قبائل، وما يميزهم تحدثهم اللغة الأمازيغية ولكن بلهجتهم الخاصة، حتى أطلق عليها اسم أمازيغية سيوة، ويتعلمونها منذ الولادة والنشأة. وفي الحقيقة هم لا يعرفون كيف تقرأ أو تكتب، ووفق قوانينهم لا تزال كل قبيلة تدار من قبل شيخ لها، باستثناء قبيلة ذناين التي يحكمها شيخان، كونها أكبر قبيلة في سيوة، حيث يصل تعدادها لأكثر من 7000 نسمة. ويتم تعيين شيخ القبيلة بالانتخاب بين أبناء القبيلة، ثم ترسل النتيجة إلى قسم الشرطة لاعتمادها وتثبيتها بشكل رسمي من قبل وزارة الداخلية، حتى يكون عنوان الأمن للقبيلة وسيوة. ويتوجب على الشيخ أن يتدخل لحل أي مشكلة وتأمين المنطقة. أما عن منطقة سيوة فهي تعتبر منطقة مهمة وبارزة على خارطة السياحة المصرية، حيث تعتبر ملاذا للباحثين عن الراحة والعلاج والاستجمام، حيث تتوفر فيها الرمال الصفراء الناعمة والنظيفة، والتي تصلح لأغراض الطب البديل لعلاج أمراض مثل الروماتيزم والتهاب المفاصل. كما يوجد فيها مزارات أثرية شهيرة مثل معبد آمون ومقابر جبل الموتى وعين كليوباترا وبقايا مدينة شالي القديمة. وتضم أيضا بحيرات طبيعية بعضها ساخنة وأخرى باردة، بالإضافة إلى بحيرة ملحية تساعد كثيرا في علاج الأمراض الجلدية. وما يميز المنطقة بالكامل بأنها تقع على نهر من المياه الجوفية العذبة، ما يجعلها ذات محصول وفير وكبير، وقادرة على زراعة المزيد من الأراضي بسهولة. أثر كبير. في التاريخ الحديث لأم الدنيا قدم الأمازيغ شخصيات بارزة تركت أثرا كبيرا في تاريخ مصر، لعل أشهرهم اللواء محمد نجيب، وهو أول رئيس لجمهورية مصر بعد ثورة يوليو، ويعود اللواء لقبيلة الهوار الأمازيغية. كما يعد مصطفى كامل زعيم الحركة الوطنية لاستقلال مصر من أبرز الشخصيات الأمازيغية المصرية، ويعود لقبيلة كتامة. كما تعود أصول السيدة هدى الشعراوي لقبيلة هوارة، والتي تعتبر رائدة العمل النسائي في القرن الماضي. ومن أبرز الأمازيغ في السنوات الأخيرة كان اللواء عمر سليمان، والذي يعود أصله أيضا لقبيلة هوارة. عاش أمازيغ مصر حالة من الاستقرار بعد الثورة المصرية عام 2011، كما كان لهم مشاركة بارزة فيها ضد نظام حسني مبارك، وذلك بسبب الإهمال الكبير الذي عاشته مناطقهم في السابق، وخصوصا منطقة سيوة الساحلية. أما اليوم فقد عادوا ليأخذوا دورهم الطبيعي في المجتمع المصري، مع اهتمام مستمر من الدولة المصرية لإعادة إحياء وترميم تراثهم في مختلف المناطق، ليبقوا بذلك جزءا لا يتجزأ من الشعب المصري ومن سكان أم الدنيا.